السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن أرخص كاميرا درون في العالم بمواصفات حسنة إلى جيدة، ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الضغط على اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتحفيزنا على رفع المزيد من الفيديوهات المفيدة للناس. السيما X5C Explorer، عندما رأيت أن سعرها $50 أمريكي تفاجأت ولم أكد أصدق صراحة. تعتبر السيما X5C Explorer طائرة بدون طيار، الخاصة بالذين لا يستطيعون توفير مبالغ من 500 إلى $1000 لشراء كاميرا درون، خاصة إذا كنت فقط تريد أن تقضي وقتا ممتعا في استكشاف العالم من الفوق. إنها فعلا درون رائعة، بحيث يمكنك شراؤها بمبلغ حوالي $50 أمريكي، وهي عبارة عن طائرة ب4 مراوح وقبضة تحكم عن بعد سهلة الاستعمال، وطاقة كافية لتحمل الريح الخفيفة. يمكنك أن تصور بدقة ال HD 720p، وهذا رائع مقارنة بسعرها، وتأتي ببطاقة ذاكرة خارجية سعتها 4 جيجا بايت. العيب الوحيد فيها أنها لن تحلق أكثر من 10 دقائق كحد أقصى. في حدود هذا السعر لن تستطيع شراء درون قوية كما DJI Phantom. الجميل والجيد أنك إذا قمت بكسر أو حرق شيء ما في هذه الدرون، يعني السيما X5C، فشركة السيما تجعل كل جزء متاح للاستبدال، وهذا أمر رائع بالنسبة لي. ويمكنك شراء النسخة المحدثة بشبكة الواي فاي لتمنحك ال FPV، First Person View، رؤية الشخص الأول من الكاميرا إلى جهاز iOS أو الأندرويد. جودة الفيديو ليست رائعة كما قال أحد المختصين، ولا تدعم نظام Stabilization، ما يجعل بعض النتائج واضحة الاهتزاز، ولكن سنتجاوز عن هذه السلبية بسبب سعرها الذي حطم كل السلبيات بالنسبة لي. الشيء السيء كذلك أن مدة الشحن تصل ل90 دقيقة، ويتم استهلاكها خلال 7 إلى 10 دقائق فقط، ولكن إذا قمت بتخفيف حمولة الدرون فستحصل على مزيد من الدقائق. أعتقد أن السيما X5C هي صفقة رابحة لكل مبتدئ ولكل محب لهذا المجال، مجال التصوير الجوي. أعطوني رأيكم في التعليقات عن هذه الدرون، ما إذا أعجبتكم، وهل ربما ستشترونها إن كنتم ستدخلون أول مرة في هذا المجال، مجال التصوير الجوي. دمتم طيبين، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس تكرما وتفضلا منكم، والسلام عليكم ورحمة الله.